بسم الله. السلام عليكم الاخوان، مباشرة من سوق حد السوالم الاخوان، بتاريخ 12 شهر 10 2025. قدموا لكم الاثمنه ديال الحولي والنعجه والحوليه الاخوان من سوق حد السوالم. خليكم معنا الاخوان، اللي شاف فيديو يعطينا j'aime، partage الاخوان، راه فضلا ماشي امرا. خليكم معنا. حولك السابي مليح. السلام عليكم اخ ديالنا، لاباس؟ شي بخير؟ الله يطولنا عمرك. كيدير السوق اليوم؟ ما كاين شي ثمن؟ قول لي مشوره كيف ما هو، كيف ما كاين، كيف ما باقي، هذاك الشيء اللي كاين. واخا هذا اش كاين فيه عافاك؟ 68 اللي كتطلب فيه. واش عاطينك فيه شي حاجه؟ عاطينك 60، كتطلب 68. ثني مهرس هكاك ثني. واخا عطينا شي واحد اخر، باقي شي واحد. هذا شحال هذا؟ 64، 64000، 3200 درهم. هاد الجوجات يا بعتي شي حاجة واقيلا؟ ايوا الحمد لله. كنتي هنا نهار 3 سيدي بنور، كي داز مقارنة ب 3 سيدي بنور؟ شكون اللي زايدة ولا بحال بحال؟ اسيدي كنشكروكم، الله يسخر الامور، الله يجيب التيسير. 2000 درهم باش ديتو، غادي يبين ان شاء الله شي عقيقة ان شاء الله. ان شاء الله. باش نوافق. لا لا، شديتها الخروف، لا شديتها الخروف. سير الله يجيب لكم التيسير، الله ينفعكم. هذاك اللي من تما؟ هذا عطونا فيه 38. عاطينك 38. شحال طلبتي ليه انت من سوق حد السوالم؟ قلنا لهم 44. 44. وهذا اللي من هنا؟ هذا عطونا فيه 40، احنا قلنا 48. عاطينك 40، كتطلب 48. سيدي كنشكرك، الله يسخر الامور، الله يجيب التيسير. 48 اللي كتطلب، واش عاطينك عافاك فيه؟ هاك المعطى، هضرت لك على المعطى. الله يجيب التيسير، كنشكرك. 540 غادي بيتكسبوا ان شاء الله، الله يجيب لكم فيه التيسير، الله يسخر الامور. كنشكركم. 540 عجل كسابي من سوق حد السوالم. من سوق حد السوالم جوج عجوله كسابيين. 640. 640، 3 الملايين و40. اسيدي كنشكركم من سوق حد السوالم. واحد بلجيكي. الله يجيب التيسير، الله يسخر لكم فيه الامور. خير الله. عطاونا جوج حاوليات كساب. شحال كاينين هادو؟ 72 بجوج. بحال ياك 36، 36 الواحد. الثمن اللي قلتي لنا المشرى ديالهم، الثمن اللي عطيتينا المشرى ديالهم ولا البيع؟ البيع ديالهم. وشحال عطاوك انت؟ مسمرين معاك 66، بحال 33 الوحدة. اسيدي كنشكروك، الله يسخر الامور من سوق حد السوالم، الله يجيب التيسير. الله يحفظك، الله يبارك. هادشي حوليات كسابيات شحال عافاك؟ 74 من سوق حد السوالم. كنشكروك الله يسخر الامور. وشحال مثبتين معاك؟ 64، 5، 74. الله يجيب التيسير. 28. هذيك من هنا 28 وهذه 30. سنة الحليب. سنة الحليب. سيدي كنشكروك، الله يسخر الامور. امين خويا. قول لي الثمن في حوليه الكسابيه زاد فيها الفلوس؟ ها؟ ما كاين زيادة ياك، السومه اللي كانت هي اللي باقا. هذاك الشيء اللي كاين. ماشي زيادة ما كاين. الحمد لله. ما كاين زيادة ما كاين نقص. الحمد لله، هذاك الشيء اللي النعجه اللي راجع. النعجه راجعه. النعجه راجع 500 درهم. اللي ما والده ما والو، ولا اللي والده حتى هي. اللي والده. اللي ضارة وكل شيء. اللي والده راجع 10. ياك. اي والله يدير لي فيها الخير. سيدي كنشكروك، نسخر الامور من سوق حد السوالم. نعجة كسابيه من سوق حد السوالم. واخا شحال كاينه في هذه؟ السلام عليكم. شحال؟ 70 قال جوج. والده خروف. ولدها يخلصها من هنا للعيد. هذا قلت فيها ب 84. هذاك العام كان الثمن. الحمد لله، الحمد لله. يلا يلا جيب الرباعيات. قلت السن معاونها. الفم جوهر. الفم جوهر، اللهم بارك. واخا وهادو اللي من هنا اخ سعيد؟ هادو اللي من هنا شحال؟ ها؟ فين هي 43؟ 43، ثلاثة الحوليات الكسابيات ياك، هادي وهادي وهادي. ولكن السلعة مليحة الله يبارك. من سوق حد السوالم اللهم بارك. 43 الوحدة، 2150 درهم، ثلاثة الحوليات. وهاد الجوجات عافاك؟ عطيتها مدينة البدريه. 46 بجوج. انا الشماعيه راه مدخل السلعة. بحال 23 الوحدة. هز التليفون. 23 الوحدة. راه مدخل السلعة. مرحبا، الله يعمر. احسن واحد الشماعيه. تحياتي لكم اسيدي، اخوان ديالنا. اش عطيتك اخويا الشماعيه في الخروف؟ ديال الراجل راه قال لنا 46. اسيدي كنشكركم، تحياتي لكم اسيدي. الله يسخر لكم الامور من سوق حد السوالم، اخوان ديالنا، الله يجيب التيسير. 32 1600 درهم حوليه كسابيه من سوق حد السوالم، اللهم بارك، مليح، الله يبارك، الله يجيب التيسير اخويا. 36 كطلب ولا اللي عاطينا؟ عاطينا. شحال طلبتي لهم انت من سوق حد السوالم حوليه كسابيه؟ هذاك الشيء اللي كاين، يزيدوا شوية، يزيدوا شوية الفلوس. الله يسخر لك الامور الاخ. 2000 درهم كطلب دار ياك، جينا في السنجامه ان شاء الله. زين، الله يبارك، من سوق حد سوالم العجا، دار مليحه، 2000 درهم. اسيدي كنشكرك، تحياتي، الله يجيب لك التيسير من سوق حد سوالم العجا الكسابيه. الاخوان، الله يحفظك، الله يطول عمرك. جوجهم ولا لا؟ اه بجوج. دارات يمشي دار ولا وصي؟ غير الدرارة. 50. يقول لي الثمن في النعجه طيح، ها ياك؟ طيح في النعجه، هادشي اللي قال لي نيت واحد الاخ. انا عاوز زيانات ولا راه. هذاك الشيء اللي كاين اسيدي، كنشكروك، الله يسخر الامور. نعجات كسابيات من سوق حد السوالم، الله يبارك. غندوزوهم لا بغيتي. نعجات ملاحات، اللهم بارك، من سوق حد السوالم. المليح في النعجه الكسابيه هكاك، هذه اللي من هنا والده، وحتى الاخرى حتى هي والده، حتى هي والده. زينات، الله يبارك. واخا عطينا الاثمنه ديالهم. كنقولوا في 120. كتقولوا 120، واش عاطينكم فيهم عافاك؟ هذاك الشيء اللي كنقول لك، شي حاجة مزاقيه فيهم، كطلب 6000 درهم فيهم. واش جينا في السنة؟ هذا لا نقول لك. الجموع الاول، الجموع الاول، الجموع الاول من سوق حد سوق. وعاديات وزينات. واخا اش والدات عافاك؟ والدين بنات. اه ذكرات ذكرات. واخا تبغي تخلي النمرة الاخوان المتتبعين، الا بغاهم شي واحد، قول لنا النمرة، الا بغاهم شي واحد من الاخوان المتتبعين. لا ملاحات، لا نعجات زينات، الله يبارك، السابيات. الا بغاهم شي واحد راه يعيط لك وتفاهم معاه. واخا قول لنا النمرة ديالك. 06 65 75 31 63. اسيدي كنشكروك، الله يسخر الامور. 52 اللي كطلبوا فيها دار ولا اثناء ثنيه دافعه زينه، الله يبارك. بقى عندكم شي حاجة اخرى ولا هادشي ليه؟ اسيدي كنشكرك، الله يجيب لك التيسير اولي. خرفان كسابين. 47 كنطلبوا فيه. 47 اللي طلبتي فيهم من سوق حد السوالم، واش عطاوكم عافاك؟ واش كاينه فيهم؟ 43. عاطينك 43 اللي كاينه فيهم. شحال كاينين هنا؟ كاين سبعة البيات. شوف. الملاحي، الله يبارك، زينين، الله يبارك. حاجة زينة. واخا تبغي تخلي النمرة ولا؟ خليها سير. زين القيد قول سميت. 06 91 91 61 61 17 17 17 82. 82. المهم لا عندك شي واحد من الاخوان المتتبعين لا تصاوبوا. راه تفاهم معاهم عليهم. معاهم تصاوبوا معاهم. سيدي كنشكروك. المهم راه سبعة خرفان كسابين من سوق حد السوالم، اللي بغاهم الاخوان اتصل بهذا السيد، راهم ملاح، اللهم بارك. واخا الاخ نجيب، السلام عليكم. سلام. تحياتي، كلشي لاباس؟ امور بخير؟ الله يجازيك بخير. والله الحمد لله. يا اليوم تتعطل شوية. الحمد لله، الحمد لله، حنا بغينا كتبيع، هذاك الشيء اللي قسم الله راه نصوروا ان شاء الله. انا تعطلت اليوم شي شوية مع العيا. الله يحسن العون. اللهم امين. واخا عطينا هذا عافاك. خروف كساب 42 الف 2100 درهم من سوق حد السوال. لا مليح، الله يبارك. واخا عطينا هاد ديال الذبيح، ديال شي عقيقة ولا ديال شي زريده. زين، الله يبارك، من سوق حد السوال. واخا عطينا هادو. 38 الف، 38. من العيد. يوجدوا من العيد ان شاء الله. أربعة 38 ألف، 1900 درهم من سوق حد السوالم. واخا عطينا كاين شي حاجة أخرى؟ هما معنا على البوبة. 46 2300، 2300، الله يبارك، من سوق حد السوالم. زيد هذاك 52، 52 سنة الحليب، 2600 درهم. ثلاثة تباعوا، هذوك جوج اللي من الهي. هذا عطينا، هذا هو اللي دوزتي، ها عقلت عليه. 75. بعتيهم ب 75 هاد جوج خرفان. ثمن زوين. 75 بحال سوماش الواحد. بحال. بحال شي 37 و 500، 500. واخا، عطينا هادو. هذا تباع، هذا بيوع. هذا تباع. بشحال بعتيها السي نجيب؟ بعتيه ب 44، 2200 درهم. هذا؟ 50 تطلب فيه. هذا كطلب فيه 52. عطاوك فيه شي حاجة الاخ نجيب؟ 42. من سوق حد السوالم 42. هذاك الشيء اللي كنقول لي ما كاينه فيه حتى حاجه. عطينا، عطاوك 42 هاكاك باش نكونوا مأكدين. من سوق حد السوالم. هذا حمرة الراس، خروف برقي، ها اقل موسى، اقل موسى، برقيه، ياك؟ هذه كتسمى برقية اصيليه. هذا تقريبا ما كانش عايشنا، جاي من الهيال، جاي من قلموس. 42000. 42000. واش هاد السلعة كيجيبها لك شي واحد ولا كي؟ لا، كنمشي راسي. كتمشي راسي للسوق السبت قلموس، السبت كيعمر بالسبت، عمر بالسبت. واخا، عطينا هذا. هذا خويا 40. 40000، 2000 درهم. 2000 درهم. واللي كاينه؟ هادشي اللي كاين. 2000 درهم اللي كاينه فيه، اين فيه؟ وشحال طلبتي لهم انت فيه من سوق حد السوال؟ طلبتي 44، 2200 درهم من سوق حد السوال. لا مليح، الله يبارك، لا مليح، الله يبارك، من سوق حد السوال. هادشي اللي كاين ياك؟ قلت الاخ ناجي. تباع شوية باش نعطي شويه. الحمد لله، لا ماشي مشكل، ماشي مشكل، الخير هذا، الخير هذا. الشفاره كانوا هاربين لي. ياك؟ لا لا، حاشا حاشا حاشا، لا حاشا. اما اللي جابهم لك من سوق حد السوال. وقال الاخ نجيب حسب الخروف كسابي مع الاخ نجيب من سوق حد السوالم، اللهم بارك. واخا الاخ نجيب. بغى النمرة خويا، بغى شي حاجة ديال الذبيحة ولا الكسيبه، مرحبا. الله يحفظك، الله يجازيك بخير، هادشي هذا هو المضمون فيك. الله يحفظك الاخ نجيب. قيد السيدي النمره. واخا، قول النمرة، عاود ذكر الاخوان: 06 64. 64. 98. 98. 48. 48. 70. 70. اللي بغى شي حاجة مرحبا. الله يجازيك بخير. ايام كسيبه كلشي. بارك الله فيك، كنشكروك اسيدي، تحياتي، الله يسخر لك الامور الاخ نجيب. شكرا لك. الله يحفظك، تحياتي. المهم الاخوان، اللي خصاتو شي حاجة عند الاخ نجيب راه دار عند، اللهم بارك، يدخل سليعه مزيانه، اللهم بارك، في سوق حد السوالم. الله يجيب التيسير. سيدي الاخوان، نكتفيو بهذا القدر.